سلام بنات، نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم هاد الزويبقه هادي. كيف كتشوفوا معايا خدمتها في هاد الجهة هادي. اول حاجة ملي كنخدم هادو اللي منهم لهنا للثوب، يعني كنخلي بيناتهم واحد الفرق نتاع الشريطه. دابا هنايا انا خرجت الحرير من هاد الجهة، وهنايا غادي نحسب. الا حسبتوا معايا غادي نلقاو 1 2 3 4 5. يعني هاد الخمسة هادي ما غاديش نضرب فيها، غادي ندخل انا من تحت، غادي غنغطي بالحرير 4 نتاع الشريطات. نحسب 1 2 3 4، 1 2 3 4، صافي نغطي 4. وهنايا كنبقى نطلع مع السطر من هاد الجهة وسطر من هاد الجهة، يعني في الغرزات اللي كيكونوا دايرين بحال اللي كنديروا هكا مثلث. كنرجع لهنايا، دابا هنا غطيت 4، دابا غادي نغطي 3، هنا غادي نغطي 2، وفي الاخير غادي نغطي 1، يعني شريطه واحدة. المهم نتوما شوفوا معايا دابا هي غادي نحسب 1 2 3 4 5، نخرجها هنايا اليبره، نخرجها في هاد الغرزه هادي. يعني كنحسب انا هنا كنحسب الشريطات، ما كنحسبش الغرزات، يعني باش تردوا معايا البال. كنحسب الشريطات 1 2 3 4 5، غادي نخرجها هنايا وغادي نرجع غنغطي 4، 1 2 3 4 على هذا الشكل هذا. هنايا دائما فاش كنخدموا هاد المثلث هذا، يعني كنشوف في هاد الغرز اللي عندنا على هاد السطر هذا. عاوتاني هنا فاش كنحط الحرير اول مرة، عاوتاني كنمشي مع السطر اللي في هاد الغرز هادو، يعني غرزه فوق غرزه، ما نخطي حتى غرزه. الا خطيت شي غرزه راه غادي يخسر ليا الزواق. اذا كما قلت لكم غادي نغطي 4 وغادي نغطي 3، غادي نغطي 2، وغادي نغطي 1. عاوتاني غادي نقص على 5، 1 2 3 4، 1 2 3 4، هذه 5. هنايا غادي نغطي 4، والوحدة ما بين زواقه وزواقه كنخليها في الوسط. انتم غاديش تعرفوا علاش كنخليها. دابا نغطي 3، نغطي 2، وهنا غادي نغطي وحده. شوفوني دابا فين غادي نمشي. غادي نرجع لهنايا هاد الجهة هادي، وغادي هاد السطر، واحد السطر عندنا هنايا ما غاديش يعني غادي يبقاو فيه الشروطه، ما غاديش نقيسو. وكذلك السطر اللي من هنا غادي نجي في الوسط، ماشي غادي نشد هذه اللي منها للثوب، لا اللي فوق منها. غادي نرجع لهنايا، صافي انا خرجت هنايا. اذا غادي نغطي هادي كما قلت لكم، هاد السطر هذا ما غاديش نقيسو من هاد الجهة، وحتى هذا ما غاديش نقيسو، لحقاش هاد الشريطه ديالو راه واصله لهنا للثوب. انا هادي ديال الثوب ما غاديش نقيسها، غادي نشوف الشريطه اللي ماشية في نفس السطر نتاعها. كاينه شريطه، كاينه غرزه، الشريطه اللي فوق هاد الغرزه هادي هي اللي غادي نضرب فيها، وغادي نمشي مع هاد السطر هذا مستقيم، وغادي نمشي مع هاد السطر هذا عاوتاني مستقيم، وغادي ناخذ في الاول. دابا هنايا ما غاديش ندير غير النص، غادي ندير هاد الزواقه هادي كاملة، يعني من البديه نتاعها. غادي ناخذ وحده وناخذ جوج، واحد، ناخذ جوج، هنا ناخذ 3، وهنا غادي ناخذ 4. صافي دابا ملي خديت 4 يعني وصلت للنص بحال هادي. اذا دابا غادي نقص باش ندير زواقه كاملة. 3 2 1، وغادي ننتقل عاوتاني لهنايا، ونفس الشكل اللي درتو هنا غادي نديرو هنا. غادي نجي لهنايا لهاد الشريطه اللي منها للثوب، لا اللي فوق منها، يعني كاينه غرزه وكاينه هاد الشريطه هادي. عاوتاني نغطي وحده، شريطه وحده، نغطي هنا 2، هنا نغطي 3، وهنا نغطي 4. ودابا هي غادي نقص، يعني غطيت 4، دابا نرجع نغطي 3، نغطي 2 ونغطي 1. صافي. دابا منين ساليت من هادي غادي نجي عاوتاني لهنايا، عندي هاد الشريطه هادي ما غاديش نقيسها، غادي نشوف الشريطه اللي فوق منها، يعني سطوره ما بين زواقه وزواقه خص يبقى ليا سطر من هاد الشريطات. بغيت نقصد هاد السطوره هادو خصهم يبقاو ليا ما بين كل زواقه، خص يبقى لي هاد السطر هذا. دابا غادي نبدا بواحد، 1 2 3 3 4 4، ونرجع عاوتاني ندير 3 2 1. وصافي حنا سالينا الزواقه نتاعنا، وكتجي على هذا الشكل هذا. هنايا فهاد الزواقات هادو الا بغيتو تطلعوهم بوحدهم، يعني مشيتو كتطلعوا بوحدهم باش ما تلفوش، يعني كديروا زواقه تخليو وحده، عاوتاني ديروا زواقه تخليو شريطه، ديروا زواقه تخليو شريطه، تطلعوا بها حتى الفوق، يعني كيبقى الاختيار نتاعكم. صافي. دابا هنايا غادي نطلع بها بحال هكايا عاوتاني، وغادي نرجع لهنايا عاوتاني بنفس الطريقة اللي خدمت هادو، غادي نخدم من هاد الجهة، ندير الشكل النهائي ونصوروا لكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. المهم بالنسبة للحرير كنديروا على جوج شعرات، هاد الحرير هذا الفوقاني هذا راه على جوج شعرات وما كنبرموش مزيان، كيبقى شي شوية محلول باش كيعطينا هاد الشكل هذا، ومنين كيتحدد عاوتاني كيعطي واحد اللمعان اخر. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاخرين باش حتى هما يستافدوا. هادشي اللي كاين، يلا بسلام عليكم.